السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ بخير؟ صحيحة الأمور مزيان؟ بخير بعدا إن شاء الله. اليوم غبرنا عليكم، لكن ديما تنبغيو نعطيكم الجديد، شي حاجة اللي غتستافدو منا. اليوم الإخوان تيخرجو لك نتاوي، تلقى تكون شي نتاوي تكونو زاكلين البيض، تكون وحدة عندها 5 تتخرجهم كاملين، ووحدة تكون عندها 5 تتخرجها 1 ولا 2 ولا داكشي على حساب وانت شحال عمرت من الذكر. والانثى اللي مخرجه 5 خويا ما تخليش ليها دوك الولاد كاملين ب5، لانك غتضيع فيهم. هذوك الاخرين تيغلبوهم بالساكن، تيموت فيهم 1 ولا 2 ولا تقدر تعيشهم كاملين. داكشي على حساب الانثى، توكل مزيان يا الذكر راه غادي يعيشوا. ولكن انت باش تتجنب هاد المشاكل هادي، الانثى اللي عندها 2 اللي خرجتها 2 هز من هذيك الانثى الاخرى، غتحيد لها الفراخ ديالها، غتحطهم من الانثى الاخرى اللي عندها 2، تهز لها 1 من اللي عند الاخرى، تخلي لها 4 ولا المهم تقص اخرى، وحده تعطيها 3 وحده تعطيها 4، تتنقص الولاد مع الاخرى تحطهم الاخرى، تقسمهم عليهم باش حتى ما تضيعش. هادشي اللي كاين اخو، ديما تنبغيو مازال ان شاء الله الايام حنا متنبغيوش نطيحو في الخطا. هي معلومه ان شاء الله غادي نتواصلوا معاكم ديما ان شاء الله. الجديد اي حاجه حنا ما نبغيوش تطرا ليكم، الا طحنا حنا في الغلط ما يطيحش معنا حتى الانسان اخر في الغلط. وهادشي اخويا اللي وليت دير الخوت دابا، هادشي اللي وليت دير دابا ان شاء الله. كلشي ان شاء الله غادي مزيان. اللي مخرجه 2 ولا 3 واللي مخرجه 5 ما تنخليش ليها 5، ديما تنقص ليها، والامور غادي مزيان. والاناث اللي بحال ما هكا اللي عندها هادي يلاه حطت البيض، وهاد الانثى هادي راه ولادها كان حطات البيض بيضات، وانا نحيد لها الفراخ ديالها تتعزلهم عليها باش ما يهرسوش لها البيض. ها هي الانثى بيضه، راه الفراخ ديالها ها هما الفراخ ديالها مع الشعر ما غيبانوش لكم مزيان. ها الفراخ ديالها فين تيبانو، باش ما يهرسوش لها البيض ديالها، انها بيضات غادي يهرسوا لها البيض. هادي هما حيت لها الفراخ ديالها انها حتى هي بيضت، تخافوا عليهم والو، تنعزلهم انايا في يلا 25 يوم حتى غتبيض نتوى تنحيدهم، تنعطيهم البيض غتيعيشوا مزيان واحد 6 ايام ديال البيض ولا هادي صافي راه تيتزونوا مزيان. تخافوا عليهم كاع. ها نتوما ها الفراخ ديالهم يكون عندهم البيض بحال ما هكا، واحد 4 كل 4 في قفز، يكون صغير شويه حجم صغير. هذا الصغير لان باش وحدهم الماكله وداكشي تيشوفوها صافي ولا هما مزيانين، لان بقاو مع الاباء ديالهم راه غيهرسوا لهم البيض، ما غتستافدوا حتى حاجه، خصهم يتعزلوا. تخاف عليهم والو، راه تياكلوا كلشي. ها هما راه عازلهم فراخ الصغار، ها هما هادو اسبوع هما معزولين دابا، غادي ندوزهم للمسرح، لان الفراخ فاش يخرجوا خصكش تخليهم معاهم. كما تشاهدوا الاخوان، الكنار تيقولك الانسان ما يخدمش في الصيف ولا هادي، الحمد لله داكشي غير التغلو ويكون عندك شي دم صلاح، غادي ان شاء الله تنتج العام كامل. ما تحبسوا البداله، وكاين بداله وتيخدموا هنايا شي اجواز في البداله وتيخدموا. هانتوما تبارك الله هاد الانثى هادي تشاهدوا راه مدوشه.